مرحبا، اليوم بدي اورجيكم Beat Hazard. هلا السبب اني عاملها من هون لانه هذا المحل الوحيد اللي ما فيه music وضجه وجنان. ال game هي طبعا اللي بيتذكر كنا نحن زمان او لهلا بيقول لك انه ال games بتعمل صرع للاولاد وما بعرف شو. بصراحة اذا هي ال game اللي حيلعبوا اللي كانوا عم يحكوا عنها فاي معهم حق. المهم Asteroids اللي على الاتاري، اذا حدا بيتذكر السفينة الفضائية اللي بتضرب الكواكب وما بعرف شو السفن الثانية وهيك، هي فعليا Asteroids، بس بتتحكم بال game، ال rhythm تبعها او بيقولوا له pacing او كيف بتمشي اللعبة حسب الموسيقى اللي انت حاططها. فانا هلا حاطط track تبع Shredder تبع Ninja Turtles، طبعا هو electronic على روك. حورجيكم شلون. طبعا الاغنية هي بتسرع وبتبطأ وكذا، فبتبين معكم شو قصدي بالحكي. ال game حلو، تبع high scores وما high scores اللي بده يجمع وبس، يعني ما في شيء. في طبعا في بعض ال perks بتاخذهم بتصير بتقوي لك، بتزود لك عدد ال lives او بتعمل بتزود لك مثلا عدد ال bombs اللي معك. هلا بورجيكم شو يعني bomb. ولا هي بس بسيطة، عندك بال thumbstick على ال controller باليسار بتمشي وباليمين بتقوس حسب ما عم تكبس اي جهة. ف let's go، يلا يلا يلا، 3 2 1 go. okay، فهي هي السفينة بالفضاء تضرب. طبعا شوف كل ما ضاجت اللعبة كل ما تغير السرعة. طبعا هدول ال volume بيرفع الصوت. طبعا هلا كل شوي شوي بتضج ال game زيادة كل ما ضاج ال track. طبعا هاي score multipliers اللي بيحبوا ال scores، فعليا game score. يا لطيف. okay، في game قريب منا على PlayStation اسمها دلتا، والله نسيت شو كان اسمه بالضبط. I'll get it, I'll put in the حاطها بال description. وهي شايف شلون مثلا كل ما ضاجت ال game كل ما جنت، تحس الخلفية تغيرت وضرباتك تغيرت، حتى قوة الضربة تبعك تعتمد على قديش ال game سريع، قصدي ال music سريع. هاي معي bomb، هاي في boss، هدول بيعتبرون boss. Okay، طبعا دقة واحدة بتموت. okay، طبعا لاحظين كيف ال weapon تبعك عم يرقص مع الأغنية، تغير وتشكل حسب الأغنية بالضبط. مشان تدخل بزيادة. لقيت هاي الأغنية خصوصي. okay، هاي asteroids junk، space junk. ايوه هلا بلش بقى يجوا يسرع الامور. هي حركة دائما بحب اعملها كل. ايوه عم لم score. هاي super bomb. طبعا عندي 5 استعمالات، استعملت منهم 2، وحدة وهلا بيان 4. هاي وحدة زيادة. طبعا بس إذا متت ال lives بتخلص، إذا خلصوا ال lives بتخسر، وإذا ضليت عايش بتاخذ score multiplier أعلى. طبعا كله هذا random، المرة الجاية لما ألعب اللعبة حيتغير شوي، مو نفس أنا جربتها قبل هيك كانت تختلف شوي. أظن إنها بتكون حلوة إذا. عجيب صراحة. شوف الالوان. هاي غنية مو معلقة ترى، هي معمولة هيك. wow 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 wow. خلصت. فهي هي ال game perfect 100%. فهي هي ال game فعليا. بتقدر تختار اي track من عندك من ال library، طبعا في track جاي مع ال game، وبدك تجي تلم score، that's it. طبعا مثل ما قلت لكم حطها على full screen بالليل والعاب. اللي عنده بتجي بيتعب من الاضواء والاضويه والقصص هي، لا لا شو اسمه يوجع راسه فيها. المهم Beat Hazard، شكرا كثير، لا تنسوا تعملوا like subscribe share، اشوفكم بعدين، سلام.